النهارده يا رب تكونوا بخير. كل سنه وانتم طيبين. فطار جديد النهارده وليله جميله من ليالي رمضان، والنهارده ان شاء الله هنعمل فطار حلو قوي. هنعمل ايه النهارده؟ بسم الله. النهارده معايا ان شاء الله هنعمل ممبار. جايبه ممبار كده النهارده كميه حلوه قوي، عشان طبعا هعملها وهحطها في الفريزر. كل ما احتاج منها هطلع على طول على التحمير، وهيبقى مسلوق معايا وكله جاهز، واطلعه وقت التحمير بس لما اكون عايزه. وهعمل كمان هقدم جنبه طحان. الطحان ده انا بجيبه كده، بيبقى جاي بالشكل ده كده اهو اهو. ده ان شاء الله هنسلقه بقى النهارده كده. وفي حاجه لازم أنا اوريها لكم برده في الطحان ده، بتفرق كتير قوي لما نعملها، بيبقى محتفظ بنفسه كده والميه بتاعته مش بتسود. هنحتاج ايه النهارده للممبار بتاعنا؟ هنحتاج النهارده بصل، ومعايا كمان طماطم ضربها على الخلاط، وحاطه معاها معلقتين صلصه او 3، وكمان رز. ده حوالي 3 كيلو رز، عشان انا معايا كميه الممبار زي ما انتم شفتوها زياده شويه، فانا بعمله على طول وبشيله عندي في الفريزر، بيبقى متوفر عندي، بحتاجه بطلعه وقت التحمير. ومعايا كمان الخضره بتاعتنا اللي احنا كنا مفرزينها في الفريزر اهي. وكمان معايا الثوم اللي انا ما بستغناش عنه في المطبخ، اللي انا عاملاه على الكبه، فرماه على الكبه اهو. يلا على طول بقى نروح على البوتاجاز ونشوف هنعمل ايه. وهنا حطيت شويه من الزيت اهو، وعلى طول احط البصل بالشكل ده اهو. كل كميه البصل اللي معايا كده هفضل اقلب فيها لحد ما الاقي اللون بتاع البصله معايا بقى حلو كده ذهبي. على طول هنزل بالتومه واقلبها تقلبتين ساعتها، والتوابل هحطها على طول، واخر حاجه هتبقى الطماطم معايا. هقلبها بس كده لحد ما تدبل معايا وتخش اللون الذهبي. دلوقتي يا جماعه بقى انا حطيت خلاص البصل على النار بتتحمر. في حاجه بقى عايزه اوريها لكم هنا في الطحان قبل ما احطه في الميه. انا هنا بيبقى فيه عرق معايا في الطحان، بصوا الشكل كده. العرق ده بيبقى مفتوح. الطحان ده عباره عن دم كله. لو انا سبت العرق ده وحطيته في ميه بتغلي، هلاقي العرق ده صفى كل الدم اللي في الطحان وطلعه على الميه بره، والميه معايا اسودت ومش هيبقى كويس خالص، وابقى كمان فقدت غذاء كتير قوي في الطحان جوه. فانا هعمل ايه؟ لازم أنا اربط العرق ده. هربطه ازاي؟ يا اما حته فتله، هربطه يا اما بحته فتله، يا اما بنفس الحته اللي بتبقى جنب العرق دي اهي، بتبقى زي جلده كده جنب العرق، بروح رابطه بيها اهي. امسكه كده اهو، واروح لف عليه الجلده التانيه دي، واروح رابطه اهو بالشكل ده اهو. وهعقده عقده كمان كده اهو. بصوا عقدته كده بالناحيتين دول. زي ما قلت لكم كده الميه بقى بتفضل معايا بيضه، اللي هي بتاعت سليق الطحان، وكمان بيفضل محتفظ بالغذاء بتاعه كله جواه اهو. سبته على كده خلاص، واروح على طول وارميه في الميه اللي بتغلي مع بعض. حبايبي كده خلاص الميه هنا غليت اهي. غليت الميه معايا بتاعت الطحان اللي انا اسلق فيها الطحان. هجيب الطحان بتاعي كده، بسم الله ما شاء الله، واروح واخداه في الميه اهو، احطه كده بالشكل ده. انا غليت الميه ورميته. هسيبه قد ايه كده؟ هسيبه على وقت يعني مده نص ساعه او ساعه الا ربع، كبيره قوي، لحد ما يستوي. هيبقى معايا كويس قوي لما يقعد نص ساعه على النار او ساعه الا ربع. لو طول اكتر من كده بيتهري من جوه، وبيبقى النسيج بتاعه من جوه كده مفتت ومش بيبقى كويس. البصله بتاعتي داخله في اللون الذهبي اللي انا عايزاه. هجيب دلوقتي بقى الثوم. هاخد حوالي نص معلقه كبيره من الثوم كده. المعلقه دي مش كبيره قوي، فانا عشان كده ايه يعني تبقى باينه لكم كانها معلقه كامله، بس هي كانها مش كبيره، فهي يا دوبك ايه بيبقى نص معلقه اهو. نص معلقه كده كبيره من الثوم. نديها تقليبه كده، وعلى طول هجيب التوابل اللي هحطها النهارده في الممبار. دي معلقه كبيره من الكمون اهو، وكمان معلقتين من الصغيرين دي اللي هي الكزبره الجافه اهو بالشكل ده. وكمان توابل مشكله اهي حوالي معلقه صغيره، وفلفل اسود حوالي نص معلقه كبيره اهو بالشكل ده. وعلى طول هقلب كده، هقلبها تقلبتين بس تتحمر شويه مع الثومه كده، وبعدين هحط على طول عصير الطماطم او الطماطم اللي انا ضربها على الخلاط. دلوقتي كده على طول هحط معاها عصير الطماطم اهو بسم الله.
دي الطماطم المضروبه اللي معاها معلقتين او 3 من الصلصه. يعني انا الطماطم ضربتها وهي في الخلاط بتتضرب، حطيت معاها 3 معالق من الصلصه او معلقتين زي ما انت حطي على حسب كميه الطماطم الموجوده معاكي. هسيبها كده بقى على النار تتسبك، وبعدين ان شاء الله اوريها لكم هنعمل ايه تاني. يلا بقى نشوف اخبار الصلصه ايه وبقت عامله ايه معانا. بسم الله. بصوا قد ايه شكلها جميل قوي، حمرا قوي كده وجميله، وهتبقى مخليه الرز بتاع الممبار احمر من جوه وحلو قوي. انا بحب الصلصه كتير قوي في المحشي او الممبار، اي محشي عامه اكون هحشيه لازم اكتر الطماطم فيه. انا غسلت الرز اهو، بس طبعا احط الملح كده الاول، اظبط الملح بتاعي، احط معلقه كبيره من الملح كده اهي. الملح ده بقى حسب ذوقك انت في بيتك، عايزاه ايه ملحيه زي ما انت عايزه. انا هنا كده حطيت له الملح المناسب. هنا كده الرز بتاعي خلاص انا غسلته اهو، زي ما قلت لكم دول 3 كيلو رز، حسب كميه بقى الكميه اللي عندك هتحطي اهو. احط كل كميه الرز اللي معايا كده، واصفي باقي الميه اللي في الرز. هقلبه بقى كله كده قبل ما احط الخضره تقلبتين كده، وبعدين ارجع ارمي معاه الخضره على طول اهو. في الوقت ده كده هرمي الخضره بتاعتي واكمل التقليب برده اهو. دي الخضره اللي احنا كنا شايلينها في الفريزر اهي كده. افضي كل الخضره بتاعتي اهو. انا خلصت الخلطه اللي هحشي بيها الممبار زي ما انتم شايفين كده، قلبتها كويس قوي اهو. ده شكلها. هركنها بقى على جنب كده ان شاء الله عشان نحشي سوا مع بعض، ونحشي الممبار كده ونشوف هنحشيه ازاي. ودلوقتي على طول بقى تعالوا نشوف. ده كده قعد نص ساعه على النار بالظبط. لو طولتوا عليه شويه كبيره ساعه الا ربع عشان ما يتهريش. لازما نلاحظ ان احنا ايه، بصوا زي ما انتم شايفين. بصوا الميه بتاعته بقى لسه زي ما هي، ما اسودتش ولا غمقت، زي ما سلقناه زي ما الميه موجوده. ليه بقى عملت كده ما اسودتش ولا غمقت الميه؟ عشان انا ربطت العرق اللي هو بيجيب الدم ويخلي الميه دي تسود، وكمان بيخلي شكل الحله كلها كده مش كويسه. طبعا اللي بيعمل الطحان على طول هيفهم كلامي، هيعرف انا بقصد ايه، ان لازم نربط الحته دي. انا هطلعه لكم كمان وهوريه لكم اهو. ده شكل الطحان بعد ما طلعناه من الشوربه بتاعته او الميه اللي استوى فيها. بصوا بقى لما ربطنا الحته دي خليته زي ما هو، لا خس معايا ولا نقص، زي ما انا حطاه زي ما طلعته نفس الحجم. عارفين بقى لو ما كنتش ربطت العرق بتاعه ده كان ايه اللي هيجرى؟ كان ده هيخس خالص كده، وكل الغذاء اللي جواه ينزل في الميه وما كنتش هستفيد بيه. احنا عشان نعمل حاجات زي كده لازم ناخد بالنا من التكات الصغيره دي، بتفرق كتير قوي في الحاجه اللي احنا بنعملها، وبتفرق كمان في الطعم. وان شاء الله اسيبه يبرد كده بقى واقطعه لكم واوريكم شكله من جوه عامل ازاي. وهنروح دلوقتي على طول نحشي الممبار. انا كده اهو جبت العلبه او البوله، جبت البوله اللي احشي فيها اهي، وهاخد فيها كميه الرز. مش هكتره قوي عشان ما بوظش الكميه بتاعت الرز اللي معايا، وانزل عليها ميه من الممبار. يعني هاخد كده كميه هنا على القد عشان ما انزلش عليها ميه من الممبار وانا بحشيها. هخلص الكميه دي واجي تاني من الحله دي برده واخد تاني كماله. هعمل كده اهو، احط دي على جنب واجي هنا بقى. بصوا انا اقصد ايه، يعني انا مثلا هاخد الممبار اهو هحطه كده وهحشي. لو اتبقى معايا رز هيبقى واخد من ريحه الممبار اللي انا حطيته في الرز هنا. فلما يبقى في حله تانيه لو اتبقى رز معايا ممكن يعني احشيه باي محشي تاني، بتنجان، فلفل، كوسه، اللي هيتبقى معايا مثلا احشي بيه محشي. ما ينفعش لو حطيته كله بحلته كده وحشيت عليه ادخله في اي حاجه تاني غير الممبار. فانا باخد كميه على القد نحشي الممبار. لو اتبقى معانا ممبار خير بناخد رز، ما اتبقاش معانا خلاص يبقى الرز الباقي معايا ده بحشي بيه اي نوع تاني من المحشي. وهاخد كده فتحت انا اهو الممبار كده وحطيت صباعين الاتنين بالشكل ده اهو، بالشكل ده كده. وهاخد بقى رز اهو واحط كده بالشكل ده، ابقى ماسكه بصباعين الاتنين كده زي ما انتم شايفين، والصباع التالت اللي ورا ده ساند كده اهو، واحشي كده اهو بالشكل ده كده. افضل بقى ايه احشي لغايه ما الاقي ان انا كده تمام، لان ده هيتفرد معايا، مش هخليه زي ما انتوا هتشوفوا دلوقتي. بصوا مش هخليه مكبوس كده،
لازما هفرده كده اهو. عايزه دي معايا تبقى زي ايه، شفت ورقه الكرتون كده، عايزاها تبقى شبه الورقه، ما تبقاش مليانه قوي عشان ما يفرقعش معانا في الشوربه واحنا بنسويه اهو. بالشكل ده كده. بصوا السمك بتاعه اهو، انا عايزاه كده. لما بينزل الشوربه طبعا الميه المغليه اللي بنحطها له، بينزل الميه المغليه دي بينفش معايا الرز، ولو لقيناه زايد بيفرقع جوه الشوربه ومش بيبقى كويس خالص، فعشان كده لازم ناخد بالنا اهو. طيب انا هعمل ايه دلوقتي؟ هربطه مثلا، لو عايزاه طويل كده زي ما هو عادي ممكن اسويه كده من غير ما اربطه بفتن، بس لو عايزه بقى اللي هو ايه هوريهولكوا دلوقتي، اللي هو شبه العقل شويه ده، هجيب الفتله كده اهي، وهاخد من على اول الصباع كده من فوق، هربط بالشكل ده اهي. اي خيط عندنا بس المهم يكون ابيض، ما يبقاش اي الوان تانية عشان مش كويس وبيتفاعل مع الميه السخنه، انما الابيض عادي اهو. وقطعت كده بتبقى كده اهو من اول الشريط اهو. وباجي بقى هنا كمان احدد الحجم اللي انا عايزاه، عشان عايزاه شبه الكوره شويه كده بعد ما يستلق ويتحمر، صغيره كده شويه شبه الكوره اهي. وبحدد كده وبربط، اربط وما اخليهوش مكبوس رز، عشان زي ما قلت لكم هيفرقع معاكم في الشوربه لو اتكبس اهو. وهقطع يبقى بالشكل ده كده. انا هربط كل الصباع بالشكل ده وهوريهولكم. ده شكله اهو بعد ما اتحشى، يبقى بالشكل، بصوا اللي انتوا شايفينه ده كده، يبقى بالشكل ده اهو. بصوا بيبقى شويه شبه السجق كده اهو. بصوا قد ايه هو رفيع بقى، انا مش عايزاه اكتر من كده في الحشو، عشان لو اتملى اكتر من كده زي ما قلت لكم هيتفرتك في الميه. هخلص بقى باقي الكميه كلها، في اللي هخليه بالشكل ده وفي اللي هخليه زي ما هوريكم دلوقتي. بصوا اهو، بصوا اللي هو زي كده بيبقى سليم زي ما هو، وبينزل الشوربه على كده وبيستوي، ولما بيستوي بيتقطع، بنقطعه كده حتت بعد السوا بنقطعه، وبيبقى بشكل تاني غير الكور اللي انتوا هتشوفوها بعد ما تستوي دي. هخلص بقى باقي الكميه واوريها لكم كلها ان شاء الله. دلوقتي كده خلاص حشينا الممبار بتاعنا النهارده زي ما انتوا شايفين قدامكم اهو. عملت الشكل العادي ده اهو، الشكل ده العادي اللي احنا لما بيستوي بنقطعه، وكمان عملت كمان الشكل ده اللي هو شبه السجق شويه اهو. ده لما بيستوي بيبقى شكله حلو قوي، هبقى اوريهولكم ان شاء الله لما يستوي كمان لما يتحمر. يلا بقى على طول نروح على البوتاجاز ونسويه. على طول الميه غليت معايا اهي اللي هنسوي فيها الممبار. دلوقتي هنا هحط ورقتين كده ولا 3 من اللوري، كام ورقه يعني كده اهو. وكمان معايا هنا فصين من المستكه، و3 فصوص او 4 من الحبهان، وشويه كده من ورق اللوري مش كتير. نجيب المعلقه وعلى طول بقى دلوقتي هحط الممبار. بسم الله اهو. حله طبعا صغيره على باقي الممبار. انا طبعا بعد ما اطلع ده يعني هكمله بعد كده، هحط الباقيين. هطلع ده من الشوربه بعد ما يستوي، هسيبه نص ساعه يغلي على النار يكون استوى ان شاء الله. مش هنطول عليه اكتر من نص ساعه عشان ما يتهرش معايا، وتلاقيه بقى الجلده كده دابت خالص والرز طلع براها. فهو نص ساعه حلو قوي بعد ما تكون بتغلي، يعني مش نحطها وهي الميه بارده، لا الميه تكون بتغلي ونحطه ونسيبه نص ساعه زي ما انتوا شايفين دلوقتي. هطلع ده بعد كده وبرده هبقى اسوي الباقي، وهبقى ان شاء الله بعد كده بقى نشوف هنعمل ايه كمان. دلوقتي بقى يلا نقطع الطحان مع بعض ونبقى مجهزينه كده ان شاء الله يبقى على الاقل. يلا بس هنعمل ايه يعني الكميه اللي احنا هنحتاجها بس، والباقي ممكن نحتفظ بيه زي ما هو كده. يعني هقطع انا الكميه اللي انا محتاجه لها بس، اللي هقليها او اللي هحمرها، والباقي بتاعه احطه في كيس كده واغلفه، او في طبق فل واغلفه واشيله في الفريزر، وقت ما اكون احمر منه اطلعه. بصوا هو ده شكله اهو بعد ما اتسلق. بسم الله ما شاء الله اهو، جميل جدا اهو. بيبقى شكله كده ما تهراش معايا ولا حاجه، وطالع. هبتدي بقى ايه اقطعه حتت رفيعه خالص اهي زي كده اهو. تعالوا بصوا بقى من جوه اخباره ايه معايا. بصوا شايفين شكله، النسيج بتاعه كويس جدا، والسوا بتاعه حلو قوي، مش محتاج سوا تاني اكتر من كده. نص ساعه بالنسبه له تمام جدا. هجيب طبق معايا عشان اللي اقطعه احطه فيه. دلوقتي كده خلاص انا شلت اللي انا هشيله في الفريزر اهو قدامكم.
ده هيتغلف على طول بعد الفيديو ان شاء الله، وهحطه في الفريزر. اما ده بقى اللي انا قطعته ده اللي هيتحمر اهو. بصوا جميل جدا، بسم الله ما شاء الله اهو. ده اللي احنا هنحمره، ده اللي هيتقدم مع الممبار النهارده، وده اللي هيتشال في الفريزر ان شاء الله. يلا بقى على طول كده نروح نشوف الممبار اخباره ايه. دلوقتي كده واديله حوالي نص ساعه على النار. هطلعه بقى عشان احط الكميه التانيه ان شاء الله. بسم الله. نخلي بالنا يا جماعه احنا بنطلعه اهو في مصفى كده عشان يصفي كل كميه الشوربه الباقيه اللي فيه. هطلعه كله واجيب بقى الكميه الباقيه عشان احطها زي ما عملت في ده بالظبط في نفس الشوربه، مش هغيرها اهو. بصوا الشوربه كلها مفيش حاجه فرقعت فيها، كل اللي انا حطاه اهو طلع زي ما هو الشكل ده كده اهي. دي الشوربه، في واحده صغيره بس هطلعها اهي. هجيب بقى الكميه الباقيه. بصوا بقى لما حطيناه كان سمكه عامل ازاي، رفيع خالص ازاي، ولما طلع من الشوربه بصوا دلوقتي بقى عامل ازاي، نفش، والرز بينفخ جواه وبينفش. فعشان كده بنبقى عاملين حسابنا ومش بنملى الممبار للاخر، لازم نفردها كده جواها كويس ونخلي الرز بتاعنا زي ما انتم شايفين كده. هجيب بقى الباقي برضو، باقي الصينيه اهو زي ما عملت في ده هعمل في ده برضو، وهسيبه نص ساعه في الميه المغليه دي هيكون استوى معايا وزي الفل اهو. دي كده كل الكميه اللي معايا بقى. هغطي عليها دلوقتي بقى وهسيبها تستوي وهنحمر مع بعض من اللي طلع ده. دلوقتي انا قطعت هنا الممبار اهو في طبق، عملت طبق من ده هشيله في الفريزر تمام. يلا بقى نشوف هنقليه ازاي، ونشوف الفته اللي احنا مربطينها دي هنشيلها ازاي. سهله جدا ما فيهاش اي تعب ولا اي مشاكل. ايه انا باخد الحته دي من هنا كده بمسكها واكون مخلصاها كده اهو، بتطلع زي ما هي بالفتله بتاعتها، وبركنها على جنب كده، وببتدي بقى من هنا كده اروح عامله كده اهو، واشد الفتله دي هتبقى معايا بالشكل ده. نعمل كمان ونشوف اهو، يا رب تكون واضحه في التليفون اهي. الفتله بتبقى طالعه من غيرها، حاجه سهله ما فيهاش اي تعب اهو كده اهو بالشكل ده اهو اهو. بصوا بقى الفتله اهي بتعميها كده بتطلع معاكي اللي احنا ربطناها بيها دي ما فيهاش اي مشكله. هجيب الباقي كده، شوفوا قد ايه شكلها بقى بتبقى جميل، ولما كمان بتتحمر بتبان اكتر. على طول بقى نروح نحمر على البوتاجاز ونشوف. دلوقتي انا حطيت الطاسه اهي اللي هقلي فيها الممبار، وعلى طول دلوقتي بعد الزيت ما سخن احط كده على طول اهو بالشكل ده اهو. بصي بقى جميله ازاي في التحمير، مفيش رز طلع براها اهي. شكلها بتبقى ألذ يعني ألذ بكتير، وهي كده شكلها احلى بكتير من ما بتبقى مقطعينها او عاملينها اللي هي ايه الثانيه دي اللي احنا بنقطعها. انت بقى حابه تعمليها كده ماشي، حابه تعمليها كده ماشي، او اعملي الاثنين زي ما انا عامله كده اهو. اهم حاجه وانت بتقلي الثانيه اللي احنا بنحطها دلوقتي دي تبقي مخليه بالك عشان الرز ما يفرقعش ويجي على ايديكي او على وشك وانت واقفه اهو. طبعا كل ست بيت عارفه كل حاجه، انا بقول الكلام ده للعرايس اللي لسه متجوزين جداد. هسيبها بقى لحد ما تحمر وابتدي على طول اقلبها. دلوقتي على طول بقى اشوف اللي احمر كده وابتدي اقلبه اهو بالشكل ده اهو. كل اللي احمر كده معايا على طول اقلبه على الجنب التاني. هكون بقى مجهزه ايه جنبي، هجهز الطبق اللي هطلع فيه على طول ان شاء الله، وهكون حاطه فيه مناديل خاصه بالمطبخ او الورق الابيض ده اللي هو
بيشرب اي زيت زياده على المقليات يعني. بصوا قد ايه شكلهم جميل اهو. اول ما يحمروا بقى على طول هبتدي اطلعهم على طول من الطاسه. دلوقتي هو خلاص احمر كده معايا باللون اللي انتوا شايفينه ده. هبتدي على طول اطلعه في الطبق بتاعي ده اهو، واصفي كويس من الزيت واحطه هنا في الطبق بالشكل ده كده. طبعا في الجنب التاني هنا الحله بتكمل الجزء التاني او كماله الممبار اللي كان لسه ناي معايا. شويه الباقيين اللي انا حطيتهم يستووا. اطلعهم بقى بالشكل ده كده واوري لكم ان شاء الله واخلص بقى الكميه بتاعتي واوريها لكم. دلوقتي انا خلاص حمرت الممبار. دلوقتي على طول الطحان بتاعنا اهو برده هحمره كده اهو. خلي بالي عشان برده بيفرقع. نفس سوى الممبار نفس سوى الطحان، يعني الطحان بياخد على النار نص ساعة او ساعة الا ربع، برضو الممبار بياخد على النار نص ساعة ساعة الا ربع. التسوية بتاعتهم واحدة، اهم حاجة ان نحطهم على مية مغلية. حبايبي كده خلاص خلصنا الفطار الجميل ده النهاردة، وكمان عملنا كمية محترمة كده من الممبار نقدر نحتفظ بيها في الفريزر زي ما انتم شايفين، ونطلعها بالطبق كده اهي زي اللي قدامكم ده. وقت القلي على طول نقلي. وكمان عملنا الطحان النهارده، ده المسلوق وده اللي احنا قطعنا منه وحمرناه. طيب وادي الممبار برده جنبه. انا ما حطيتش هنا ملح ولا حطيت هنا ملح وهما بيتسلقوا، لا على الممبار ولا على الطحان. هعمل ايه دلوقتي؟ جايبه شويه صغيرين من الكمون كده، حوالي نص معلقه وربع معلقه، وكمان شويه صغيرين من الفلفل وشويه صغيرين من الملح. هقلبهم كده على بعض، وعلى طول هرش رشه على الممبار وعلى الطحان عشان بس املحهم اهو بالشكل ده كده من على الوش. بصوا كأنه جايبينه من بره بقى، بس حاجه نظيفه وحاجه كمان جميله وبايدينا احنا عاملينها، ما اشتريناهاش من بره وضامنينها وضامنين نظافتها. وادي كمان على الطحان كده ملح وفلفل وكمون بالشكل ده، وبنقدمها على طول ان شاء الله. يا رب تعجبكم بالهنا والشفا. وادي كمان اللي هو قلنا هنشيله في الفريزر ونطلعه على طول عند التحمير. يا رب الفيديو النهارده يكون عجبكم. ما تنسوناش في اللايك والشير والسبسكرايب للقناه عشان يوصلكم منا كل جديد. يا رب الفيديو يكون عجبكم حبايبي. اسيبكم في رعايه الله. مرحبا رمضان، الذكر فيك يطيب والقلب